المخابرات واش خدمتها في دول العالم؟ مخابرات كاين بزاف les services، مثلا كاين l'espionnage. مخابرات عسكريه، واش خدمتها؟ ايه، كاين مثلا ال service تاع الجوساسه، كاين l'espionnage على برا يجسس على الدول، و l'espionnage contre-espionnage يعس الجواسيس اللي يخرجوا من الخارج مثلا. صح، ما عليناش. ودوك هاد المخابرات الجزائرية تخدم خدمتها؟ c'est pas le moment اللي تحاسبهم. شوف، parce que احنا سمعنا شعارات الشعب يقول لك مخابرات ارهابية تسقط المافيا العسكريه. خرجوا واحد الناس ينبحوا، كيفاش دولة بلا مخابرات ما تخدم خدمتها؟ يا خويا العزيز. شوف عندنا خويا العزيز، باش ما ندخلوش في متاهات، على بالك، اسمح لي، اسمح يا جماعه، خلينا نهضروا، يرحم والديكم، الله يرحم والديكم، باش يعني نجاوبك سوا سوا. درك حنا اذا كان دخلنا في الزنقة تاع في الاول اللي قال لك ليبيا، ما صرنا كيما سوريا، ومن بعد صرنا كيما ليبيا، ومن بعد صرنا كيما مالي، ومن بعد المروك، ومن بعد البوليزاريو، ومن بعد النزار. ما تدخليش في هذو. قلنا في 4 جويليا، يعني وجدوا واش نص المادة 102 يقول لك في مده اقصاها 90 يوم ما دارش الانتخاب، سلم السلطة الشعبية تم. اسمع، راهم كاع غير شرعيين دوك. كاع شرعيين، واش يديروا؟ انا مانيش نحاسب المخابرات. كي يولي président خويا نقولوا له واش يدير لنا مطالب تاع الشعب. هذا ما يقدرش يلبي مطالب الشعب مادام الشعب ماهوش راضي به. هذا l'autoroute ما يحكمش فيها. ما يقدر يحكم والو. قال لهم انا درك الماء نعطش، ما نقولوش عطيني نشرب، ماشي شرعي. كون يعطيني قرعه ما غدوه من غدوه ندخل مع الحبس، ماشي تاعو. انت في ميزك انت هذه la pression. هما علاش حابين ينحوا la pression تاع الشعب؟ parce que باش يديروا علاقات مع الخارج وكاين انسداد سياسي، ما يقدروش. كل الشعب يخرج لك ماهوش راضي به. voilà.